السلام عليكم، مرحبا بكم. حاب نوريكم برك الزيت شحال راهو يدير في الطاليان تاع ليترا، راهو يدير 2,40 euros à peu près، 40,000، 48,000، 48,000، presque 55,000 بال taux تاع ال marché noir. كاين النوعية هذه يدير 1,89 euro، هذه في روما. كاين الزيت هذا spécial بطاطا semi végétal 2,29، كيف كيف واحد 50,000. هادو الزيوت ما علباليش بيهم، معناتها الزيت تاعنا مدعم بزاف بزاف. voilà، même زيت زيتون غالية، يدير 7 دولار، 7 euros à peu près 140، مية غير نقول 160، 160,000 لتر. حنا عندنا ويدور من 80,000 حتى 100,000. النوعية ما بايش، mais تاعنا مليحة. voilà، شكرا.